مع فريق مسير التحمل التابع لنادي بهلا، وتحت شعار على أثر الأجداد نمشي. كثيرة هي طرق الأجداد التي كانوا يسلكونها، إما سيرا على الأقدام أو باستخدام الخيول والجمال، وذلك لإيجاد مكان يستقرون فيه أو يبحثون عن لقمة العيش الكريمة أو الكلأ والمرعى. وقد تركت أقدامهم المتشققة آثارا موغلة في أخاديد المكان، شاهدة على حياة في زمن الشظف الشديد. ورغبة من إدارة وأعضاء فريق مسير التحمل ببهلة في استكشاف طريق آخر من طرق الأجداد، طريق قلما وطئته أقدام الرحالة المعاصرين، فقد جاء اختيار الطريق الجبلي الممتد من مسجد خميلة المتاخم لولايتي بهلة ونزوى، اللتان كانتا في حقب منصرمة موئلا لأحداث عمانية جسيمة. الحب والطيب والنسمة وقلب الحبيب في الدرب الأخضر زهو والنصر بعد اللقاء. الحب والطيب. وعندما تم اختيار هذا المسير الممتد من المسجد المذكور إلى منطقة الفتح السياحية مرورا بمنطقة سوسة، كان المسير عصيا على بعض المشاركين، خاصة عند اجتياز تلك العقبة الجبلية الكأداء التي بلغت فيها المشقة مبلغا عتيا، لولا الهمم العالية والعزائم المتوقدة التي جعلت من تلك المشقة قنطرة عبور لاجتياز هذه الهضبة الشاهقة. وقد تنفس المشاركون الصعداء عندما لامست أقدامهم حصوات وادي سوسة، هذه المنطقة الجميلة التي تتناغم مع جماليات مدينة سوسة التونسية، حيث تتشكل لوحة الجمال فيها من تجمعات المياه وانسياب الفلج بهدوء، وأشجار الحلف الذهبية والغاف والسمر والراك، وبعض من أشجار النخيل والغضف الذي تنسج منه الحبال القوية. والشعر والجود والفهنه وهان النصيب ترادف انصاف الاخوه مع وفا الاصدقاء. فيما ارتسمت صور الأشجار على صحيفة الماء في بركة مياه وادي سوسة، وباجتياز رمال وادي سوسة أصبحت المسافة المتبقية من المسير ميسرة، علما بأن المسافة الكلية للمسير بلغت قرابة 13 كيلو وبضعة أمتار، قطعها المشاركون في حوالي الساعتين ونصف الساعة. وشارك في هذا المسير الحاشد أكثر من 230 مشاركا من مختلف الأعمار، وكان أصغر المشاركين لا يتجاوز عمره أكثر من 7 أعوام. في الختام، قام راعي المناسبة بتوزيع شهادات المشاركة لجميع المشاركين في لفتة رائعة من إدارة الفريق، التي جندت كل طاقاتها لإنجاح هذه التظاهرة الرياضية الاجتماعية، التي اجتمع فيها الناس من مختلف مناطق وولايات
محافظة الداخلية، الأمر الذي يفرض علينا جميعا أن نرفع التحية والتقدير والامتنان لهذه الجهود المبذولة، منطلقين إلى مزيد من العزائم والهمم والفعاليات التي ترقى بالوطن وتعلي من شأنه وتسهم في إسعاد القاطنين في حرمه الآمن وحصنه الحصين.